السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. صراحة غبرت عليكم شي شوية، ولكن المهم لظروف شخصية. المهم ان شاء الله غادي نبدا معكم دابا في رمضان، وغنبدا معكم الشهوات اللي مولفين معايا الاقتصاديين والساهلين في استطاعة الجميع. ايوا المهم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الباكيت اللي كيجيب واحد العجينة رائعة وحشوة سهلة واقتصادية مع هذا الغلاء البنات. المهم بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير عبر الفيديو، ونقول لكم دائما فرجة ممتعة. واللي اول مره غينضم للقناه كنقول ليه مرحبا بك والف مرحبا، وما تنساش تضغط على الزر الاحمر بهكا باش تشترك عندي في القناه، وتضغط على الزر ديال الجرس باش هكا فين ما ندير شي فيديو يطلع لك انت الاول او انت الاولى. المهم خليكم معايا وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. بسم الله وعلى بسم بركة الله على الله. بركة غادي الله. عندي نديرو هنايا هنايا 6 ديال عندي هنايا الكؤوس ديال 5 الكيسان الكؤوس ديال العبر دائما 6 ديال بقياس الكؤوس ديال كأس العبر. دقيق الفرص. 5 الكؤوس ديال وهنا عندي الدقيق كاس الأبيض ديال الدقيق العادي، أنا الكامل، درت غير اولا العادي، ممكن ممكن ديروا ديروا غير ديال القمح الحبوب. العادي. وضفت هنايا كأس من الدقيق ديال القمح الكامل. غندير هنايا معلقه كبيره ديال الخميره الحبيبات. إلا عندكم الفينو غادي ديروه. ضفت هنايا معلقة كبيرة، وكتبقى على حسب الجو ديال الخميرة حبيبات. إلا عندكم المعجونة ممكن ديروها بدل وغندير الحبيبات. هنايا معلقه كبيره ديال السكر حبيبات، وغادي غير باش نضيف كيعطيو هنايا اللون. معلقه ممكن ديال تستغناو السكر عليهم، ولكن من حبيبات، الاحسن ممكن تستغناو باش عليها. هكا كيعطي واحد هذا اللون كتبقى للباكيت ديالكم. كإضافه وصافي، غير باش تعطينا ديك الحموريه. وغندير هنايا وغادي نضيف هنايا 2 معالق ديال جوج الحليب غبره. معالق ديال الحليب بودره. الا ما كتوفروش عليها الا ما غادي كنتوش ديروا كتوفروا عليه زبده، غادي غادي ديروا تعجنوها حتى الاخر، وغادي بالحليب ديروا واحد 2 دافي معالق بطبيعه الحال. وعندي ديال هنايا الزبده. الماء دافي، المعلقه يكونوا كبار. ما يكونش سخون بزاف. وهنا البنات صافي غندير انا درت هاد ربع سميتو كاس ديال العجانه الزيت ديالي، وغادي العاديه. نضيف هنايا نصف كاس ديال الزيت صافي، المائده. وغادي ممكن نبدا نجمع بالماء دافي. الماء يكون تعوضوه غادي بزيت للبروده، ما الزيتون. تديروش دافي بزاف وضفت هنا اولا معلقه سخون بزاف. ديال الملحه، كتبقى على حسب الذوق، ملعقه صغيره. صافي راه هنايا غادي غادي نعجن نعجن هاد في العجانه العجانه. كيف ما سبق لي الا قلت لكم رسميتو، الا هنايا. بغيتو لا ما عندكمش عجانه غادي هاد تعجنوا التيب غير باش نوري لكم. في القصريه المهم ديالكم. غنعجنها في العجانه. راه ممكن تخلطوها غير في اناء عادي، غتخلطوها كاين بلا دابا اللي دقيق ولا كيشوف حتى شي العجانه حاجه. كيقول لا وغادي ديروها ضروري في شي بلاصه صافي راه سخون ما عنديش العجانه ما وتغليوها، غاديش ندير هاد تعطيوها الوصفه. لا البنات، انا تغليوها نيت كنت واحد كندير 3 ساعات ديالها، هذا ممكن لهاد تعجنوها الباكيت بكري كنت هكا. كنعجنو غير في راه ملي القصريه. كتزيدوها في البلاصه ايوا دابا الحمد كانها لله بعدا محلوفه في راه خدينا هاد العجانه. العجانه صافي غادي نفعتنا شي شويه، نجربوها ولكن واخا ونعاودها كيف راه بعض المرات كما كندير انا كتشوفوا في يديا. الفيديوهات اللي عندي صافي السابقه. غتبقاو ملي كنشد تعجنوا فيها العجانه حتى كنعجن غير بيديا. تدلك لكم ومع مزيان. ذلك الا كيجيو عجنتوها نتوما الفطائر غير بيديكم، رائعين. غادي او في القصريه صافي غادي هنايا غادي تعجنوها نخليها وتدلكوها شي تدلك شويه. واحد شويه. ضفت عليها واحد شويه هاد ديال الماء. الاثناء الماء البنات، كيكون الناس اللي ما دافي عندهمش البنات، ما كنعاود عندهمش الحليب نكررها. غبره، الا غديري جوج كان معالق سخون ديال راه الزبده. ما كيبطل يكونوش بومبي هكا، المفعول ديال يكونوا الخميره. ممسوحين شي شويه. الزبده تكون صافي هنا بعد ما بحال تحصلت على غير المطبخ القوام من اللي بغيت الاحسن. انايا، صافي وكتدلكوها ولا تدخلوها هكا في العجينه، وغادي نخليها انا حتى كيكون الملمس كتخمر ديالها وتضاعف الحجم ديالها. صافي غندير غادي انا في نديريها في واحد الاناء اولا البواطه اللي الاناء هكا جنبي اللي اولا كنت كنعجن العجانه فيه في ديالي الاول، السابقه وكنخلي العجينه الفله ديالي اللي ما تختمر. نساش خيرها عليا في الصراحه. وغادي نخليها، غادي نغطيها ونخليها على جنب، نخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها. وغادي ندوز نوجد صافي البنات الحشو. غنغطي عليها وغندوز ندوز ندوج الحشوه ندوز عندي نوجد هنايا الحشوه راها ديالي البنات. هنايا غادي تقريبا ديروا واضحه. بصله عندي هنايا جزر محكوكه وكورجيت والبصل تكون وقليل مقطعه من هكا، الصدر اولا الدجاج. تشلضوها كنضيف ليه هنا غير شويه ديال مربعات الابزار، صغيره قليل هكا، ديال الابزار، نص وتحكوا معلقه الحكاكه ونص الغليظه. معلقه ديال غتحكوا واحد الملح. ما كترش الكورجيطه الملحه لان وواحد عندي جوج الفلفل الحبيت خزويات، وغادي المالح. ديروا هنا الزيتون. وغادي ندير ودرت هنايا، هنايا غادي نديرها صدر ديال حتى الدجاج مقطع توسط هكا على السوجه. شكل طولي، داكشي علاش انايا والملحه والبزيه وشويه ديال ما السكينجبير، درتش شويه الملح ديال بزاف. هنا صلصه السوجه كتبقى الصوجه. الا اختياريه. ما عندكمش الا ماشي كانت مشكل، متوفره ما عندكم ديروهاش. ديروها، ما كانتش متوفره عندكم غديروا ممكن بدلها ديروا غير واحد ربع هريسه مصيره، اولا ربع تقطعوها مزيان. طريف ديال المصير، تقطعوه قطع صغيره. ودرت هنا نص معلقه صغيره ديال هنا الخرقوم التوابل باش عندي كيعطيك غادي داك نضيف المذاق هكا نصف وصافي. معلقه كل من ونص معلقه الخرقوم، ديال البابريكا ولا التحميره ديال التحميره، البابريكا. وغنضيف ونص معلقه ديال القزبر معلقه ديال مطحون، السكينجبير، ونصف ديال الثوم بودره. ممكن تعوضوا وبودره ديال بجوج فصوص الثوم، ديال الثوم، ونص معلقه ديال ونصف ديال السكينجبير. سكينجبير صافي هنا كما قلت خليتهم لكم. حتى قربوا كيطيبوا لي وعفوا هكا. غنزيد ديال عليهم فلافل القزبر هكا مطحون. ملونين. وكنضيف انا الفلافل حتى الاخير
حتىش الفلفل والحشوه كطيب كتبقى كطيب بسرعه. اختياري على داكشي علاش ما حسب كنبغيش متوفر نديرها من عندك. الاول باش ما ممكن كطيش ليها ديروا ديك اللي الزبده بغيتوه ديالها البنات، ممكن وكتولي ديروا نتوما واحد هذا، ال- ديروا غير ما البصله كنعرفش شكل والدجاج ديال الفلفل هكا، ولا البنات ممكن ديروا غير الاخر البصله شويجه غير طيبوها هكا مع كتنضج. الفلفله وتزيدوا شويه الطون اللي يعجبكم صافي هنا البنات. بعد ما طاب ليا هنا الحشوه غادي وهي نزيد واحد جوج ساخنه ديال غنضيف الفرماجات عليها مثلثين. جوج ديال الفرماجات عاديين مثلثين. هاد الفرماج كيكونوا مثلث البنات ثلاثه فوق مع الحشوه في ديروا الاخر حتى كيعطي واحد ربعه التعليكه كيف ما رائعه، ما وكيخلي ديك ديريهم الحشوه كاع كتجمع بالكل، كتجي ولكن فنه تعطي واحد البنات، المذاق جربوها على رائع ضمانتي. ملي وهكا كتكون كديريهم مع ديك اقتصاديه بلا ما الحشوه نديرو داك الموتزاريلا ولا وسيرتو الا الفرماج. كان سخان باش كيذوب هذاك الفرماج وصافي كيذوب مع هنايا الحشوه. البنات راني غادي نخلي كانت الحشوه تقطع تبرد الضو. ليا على صافي جنب وجدت وغادي لهنايا نمشي البيت اللي كاين للعجين على اللي طاب الحجم اللي فيه ديالها. السرجم بعدا غادي التقني، نخرج هو اللي منها غادي هو بطبيعه الحال كما حطيت هذاك كتشوفوا هكا. العجينه فوق ديك الطبيله ديال واحد الطبيله كنخدم عليها، كتشوفوها راه كاع دايره بالموس. واحد النهار كنقطع بالموس هاد العجينه ما ونسيت جالسه كنقطع كتحتاجلهش مع تفرشوها لا بالطحين لا حتى شي. الجهد تبارك الله. ايوا صافي هنا البنات راني خرجت منها، خرجت فيها الهواء، خرجت منها الهواء زعما ديالها. وغادي نشكلها انا هكا، بنشكلها هكا بهاد الطريقه كتجيني ساهله بلا ما نعبروها. الناس اللي ما عندهمش الميزان، الناس الله يحسن العوان كاين اللي ما عندوش الميزان وداكشي، المهم غادي تشكلوها هكا وغتبداو تعبروها بعينكم، عينكم ميزانكم. ملي كتشكلوها على هذا الشكل هكا طولي هكا كيبان لكم القياس ديالها. ايوا صافي البنات هنا راني شكلتهم ودرتهم على شكل هكا بحال هكا صغيورين هكا. لولبتهم هكا في بين يديا وكنبدا كنسرح. علاش درت انا هاد الطريقه؟ باش ما تشيطش ليا ديك اللبابه، ولا يكون عندي داك الباكيت اللي كيكون عامر فيه البابه من الداخل. جربوا هاد الطريقه، راه ما تتكون فيه لا البابه لا والو البنات، والله الا راه يجربوه تيجي رائع وتيجي خاوي من الداخل، تيجي بحال داك الشيء ديال المحلات على برا. صافي غنسرحهم انا بالمدلك، وكيبقى لكم الاختيار الا بغيتوهم غلاضين شي شويه راه نتوما ولكم الاختيار، ولكن انا كنفضل هكا. هاد الطريقه غنسرحهم كلهم عاد باش غندوز نعمر. صدقوني هاد الطريقه كتخليكم تعطيكم كت سميتو كتستغلوا هكا دغيا كتعمروا، كيسرع لكم العمليه زعما. مشات لي الكلمه اللي بغيت نقول، مشات ليا. المهم كتسهل عليكم العمليه هكا. ملي كتسرحوا كتبداو تفرقوا الحشوه، ديما الحشوه في المقله على حسب الباكيت اللي عندكم، واش 10 واش 11 ولا سميتو، كتفرقوهم هكا باش في الاخر ما تشدش لكم شي عجينه ما تلقاو ما ديروا فيها. المهم وما تبقاش لكم ثاني الحشوه، تبقى غير شيطان. المهم من الاحسن نقسموها. صافي هنا بين بعد ما غادي نعمر غادي نبدا كنجمع هنايا. راه سمحوا لي راه سميتو الكاميرا اولا التليفون ما شادش مزيان، ولكن كنتمنى انني نكون وصلت لكم الفكره. صافي كتبداو جايين من الجنب وانتم كتسدوا كتسوديو هكا بصبيعاتكم، وحاولوا تضغطوا عليه مزيان باش ما يتحلش لكم. صافي غادي نسدهم انا كاملين. وكتكونوا ديجا قبل ما تسدوهم البنات، قبل ما تسرحوهم، قبل ما سميتو كتكونوا ديجا شديتوا واحد الطاوه ديالكم وسرحتوا فيها هذاك الكاغيط ديال الزبده، اولا دهنوها هكا مزيان بالزيت. درتهم انا هكا في الطاوات وبديت كنستف هكا على هذا الشكل. وصافي وبديت كنديرهم بواحد الغازوار اللي كنكون ديجا حاطه غير في الكوزينه غير على حساب هذا الشيء. نفلحهم هكا باش ما يتفرقعوش ليا في سميتو، ما يديروش واحد القشره هكا. وصافي وغنبدا كندهن فيهم هنايا ملي يبداو يخمروا، اولا ممكن دهنهم كاع قبل ما يخمروا.
درت انا هنايا قطيره ديال الخل مع قطيره ديال مع معلقه صغيره ديال الحليب وداك واحد البيضه ضربتها هكا، ويكون ديجا هنا الفران سخون البنات. ضروري هاد المخبوزات كيبغيو الفران يكون سخون، وملي كتدخلوهم كتخليه غير شي شويه، غير بدا كيبداو يتنفخوا صافي، وكتنقصوا عليه شي شويه، ما تنقصوش عاوتاني ديرها تتكون ناقصه بزاف، لا. صافي هنايا درت ليهم الزنجلان هكا ودخلتهم الفران ديالي هكا يطيبوا. صدقوني جاو رائعين البنات، جاو فنين، كنتمنى انكم تجربوها. والحشوه راها سهله البنات، كيف ما قلت لكم ممكن نتوما تقضيو باللي كان، ممكن ديروا فيها غير البصله والفلفله ومع الطون اللي عجبكم البنات، شويه ديال السدر، شويه ديال الكبده الدجاج. المهم يكونوا هر العجينه تكون ناجحه وتكون رطبه هكا، الحشوه ما تتهمش، وتقدروا ديروا فيها الكفته ديال اللدان. المهم كيبقى لكم الاختيار في الحشوه. كنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه لانها رائعه واقتصاديه. ونتمنى هذه الوصفه ديروها في الفطور ديالكم. غادي ما غاديش نطول عليكم ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله بسلامه. وما تنسونيش من التعاليق ديالكم ومن اللايكات ديالكم زوينه، وكذلك اللي عجبكم المحتوى ديال القناه، علاش لا اللي ما تشاركوش معايا في القناه باش هكا تكبر العائله ديالنا. يلا بسلام عليكم الى اللقاء.